الشيعي جعفري إنه مفتخري. أنا الشيعي جعفري إنه مفتخري. هو عهد ولا هو عهد ولا رمى كل البلاء رمى كل يساقط الدم عمين الأحزان أحمر هزي إلينا جذع حزن يتصفى يساقط الدم افتجاعي اتلو من الحزن كتاب ما تيسر استقبلي الغرق دنا افتجاعي اتلو من الحزن كتاب ما تيسر ما رأيت بالأسى جت سمعه طود بأطراف الثورين قد تكسر ليوم ما عاد لنا للصبر عينه هم قتلوا صادق جعفر اليوم ما عاد لنا للصبر عينه اليوم هم قتلوا صادق جعفر هدف مع دافع ينديب الصادق مدمع دافع ينديب الصادق هزي إلينا جذع حزن يتصفى يساقط الدمع من الأحزاني هزي إلينا جذع حزن يتصفى يساقط الدمع من الأحزان أحمر استقبلي الغرق دنا كي بافتجاعي ما تيسر استقبلي الغرق دهنا في بافتجاعي اتلو من الحزن كتابا ما تيسر أما رأيت بالأسى ما جت سمع فاستكسر أما رأيت
السما جت سما طود بآلاء الثريا قد تكسى اليوم ما عاد لنا بالصبر عين اليوم معهم قتل سعد بجعفر اليوم ما عاد لنا للصبر عين اليوم ها هم قتلوا سعد بجعفر مدمع دافئ يندب الصاد مدمع فعنده تبكي بحزن كل عام فقتلوا الإمام والمسجد الحرام قد قتلوا فيه صلاة القبلتين وألم الرسول وأمه البتولى كأنهم قد جددوا واهتزت المدينة مفجوعة حزينة واهتزت المدينة مفجوعة حزينة وإنما تنطم حزنا باليدين وتنسف الدموع تبلل البقيع وتنسف الدموع تبلل البقيع فعنده تبكي بحزن كل عام قتلوا فيه علي والنبي فبي أمي يا إمام وأبي وعليه يا دموع أندبي قتلوا الإيمان فيه والسوار والدعاء والملتفي بالسحاب وبسم غدر فاعتفى حجة الله مكة أجرتها دمعتها يثرب فاضت به آهاتها عظمت في فقده مأساتها وهي تنعى وهي تنعى قد قتلوا الإمام والمسجد الحرام قد قتلوا فيه صلاة القبلتين وآلم الرسول وأمه البتولى كأنهم وإنها تنطب حزنا في اليدين وتنسف الدموع تبلل البقيع وتنسف الدموع وتبلل البقيع عنده تبكي بحزن كل عام